السلام معكم عمر. مرحبا بكم في نوفيل ابيزود ديال لا استراتيجيه اندستريال. اليوم غادي نديرو نوفيل اوتيل ديال لاناليز استراتيجيك، هو لي 7 اس دو ماكنسي. هاد لي 7 اس دو ماكنسي غادي نطرقوا له على انه واحد الموديل غادي غير يبين لنا الوظيفه ديالو وكيفاش كيساعدنا نديرو واحد لاناليز استراتيجيك. اذا نبداو على بركه الله. Les 7 S de McKinsey. On a aidé les 7 S de McKinsey. C'est une autre méthode de jugement de l'entreprise proposée par McKinsey qui présente l'avantage d'étudier simultanément plusieurs niveaux. Et dans les 7 S de McKinsey, il y a une autre méthode de jugement de l'entreprise proposée par McKinsey. يعني هذه واحد الطريقة جديدة اللي غادي نحكموا عليها على الشركة مقترحة من ماكنسي qui présente l'avantage d'étudier simultanément plusieurs niveaux. يعني كيمكننا اننا نبينوا لي زافونتاج ديال واحد الدراسة في عدة مستويات، في واحد الدراسة ديال بزاف د المستويات في واحد الوقت واحد. غادي ندوزو هاد لي 7 اس باش نفهموهم مزيان. يعني ال se représente par، يعني هاد لي 7 اس هما كاين 7 ديال لي اس. لا بروميير سي استراتيجي. لا استراتيجي يعني ان هما هاد لي 7 اس دو ماكنسي هما معروفين بالانجليزيه، يعني كنلقاوهم في لونجلي. ماكنسي اصلو يعني انجليزي واخترع هاد لي 7 اس en anglais. Donc la première c'est stratégie, objectif, plan d'action, comment utiliser les ressources. هنايا كنديروا واحد لا استراتيجي، يعني باش نكونوا واحد لافونتاج كونكورونسيال للشركه خصنا نتبعوا هاد لي 7 اس. كنديروا لا استراتيجي في الاول. لا دوزيام شوز كنشوفوا في ستركتور، يعني كتشوفوا لورغانيزاسيون ديليغاسيون دي تاش، كيفاش المنظمه كدير واحد ديليغاسيون دي تاش و اكسيتيرا، يعني كنشوفوا الستركتور ديال المنظمه. لا troisième chose système، يعني كنشوفوا ديك لي ريغل والاجراءات اللي كيدير لنا هاد السيستم. لا quatrième chose en anglais stave، و بالفرنسيه و بيرسونيل، يعني ديك الموظفين اللي كاينين، لي زومبلويي اللي كاينه، لي سبيسياليت، لي ميتيي دي زوم، يعني كيفاش يعني هاد الموظفين خصنا نشوفوا كيفاش كيخدموا، واش قاريين ولا ما قاريينش وكذا. لا cinquième chose c'est skill ou compétence، يعني skills بالانجلي و compétence بالفرنسيه. لا sixième chose يعني راه باينه بلا ما نشرحوها. اذا لا sixième chose style، يعني بالانجليزيه ستايل، بالفرنسي كتخص لنا الديريكسيون ليدرشيب، ديك الطبيعه ديال القياده اللي كاينه، كيفاش هو هذا اللي كيقودنا لونتربريز، واش صارم ما صارمش، واش قاري بزاف ما قاريش بزاف. المهم كنشوفوا الطبيعه ديال لا ديريكسيون دو لونتربريز. لا septième chose c'est en anglais shared value، يعني هنايا كنشوفوا لي فالور كومين، يعني القيم المشتركه. كنشوفوا ديك المبادئ اللي كاينه و لي كونسيبت مورو. يعني هنايا هاد ليليمون هذا هو لو سنترال دو سو موديل ديال لي 7 اس دو ماكنسي. اذا باش نديرو واحد الاستراتيجي او باش نكثروا من لافونتاج كونكورونسيال ديال شي شركه، خصنا نديرو هاد الميثود ديال لي 7 اس ماكنسي. كنتبعوا هاد لي 7 اس. اذا من بعد ما شفنا هاد لو موديل هذايا غادي ندوزو لو سويفون، لو موديل سويفون ديال بورتر، لي 5 فورس بورتر. اذا قلنا هنايا عندنا ميكائيل بورتر fournit une approche très pertinente de ces éléments en proposant d'analyser les 5 forces. قلنا هنايا هو درنا واحد اون ابروش اللي كتخصنا ولا اللي عندها واحد الصله
مع بين الشركات والاناليز ديال هاد الشركات وسماها او هاد الاقتراح ديالو كان هو القوات الخمس. درنا واحد القوات الخمس. هاد الطريقه اللي درنا هو ولا هاد الميثود هي قلنا كيمكن نديروها على كاع لي زونتربريز appartenant à un même secteur économique. يعني اللي عندهم نفس النشاط الاقتصادي. Et aussi de déduire de cette analyse leur intensité. يعني كنعرفوا من هاد لي 5 فورس كنستنتجوا ولا كنعرفوا الشده ديال هاد الاناليز فاش غادي نحتاجوها. مثلا كنقولوا نحددوا بها الريفاليتي entre les fermes يعني التنافس بين الشركات اللي غادي يكون. pouvoir de négociation des fournisseurs يعني نعرفوا ديك القدره باش نتفاوضوا مع لي فورنيسور ولا الكليان كيفاش نتفاوضوا معاه. risque de produit ou service وكذلك نعرفوا les risques اللي كاينه في البرودوي ou service. Dans le modèle de Porter sont divisés 4 groupes des facteurs qui ont une influence sur la situation concurrentielle de l'entreprise. يعني هاد les 5 forces هما concurrents de secteur, entrants potentiels, substituts, fournisseurs, clients. غادي نشوفوهم في واحد الشيما باش نعرفوهم اكثر. اذا قلنا هنايا عندنا لو موديل دو 5 فورس دو بورتر. هنايا عندنا هاد لي 5 فورس باينين واضحين. عندنا من الفوق entrant potentiel, client, fournisseur, substitut, concurrent دو سيكتور اللي هي جات في الوسط اللي كتشمل اللي عندهم علاقه بها كاملين بهم. هذاك هو اليمون سنترال ديال هاد لي 5 فورس هو لي كونكورون دو سيكتور. اذا هاد لو موديل اش كيساعدنا اننا نديرو؟ اولا كيساعدنا ايدونتيفيو لو بوزيسيونمون دو كونكورونسيال. يعني قلنا كنعرفوا من خلاله كنعرفوا ليدونتيفيكاسيون دو بوزيسيونمون كونكورونسيال، الوضع ديال التنافسي اللي كاينه في الشركه ولا كيفاش هي هاد الشركه. اذا نشرحوا متعمقين هاد لي 5 فورس مازال كاين الشرح ديالهم. غادي نعطيكم غير نبذه عليهم هنايا. اونطرون بوتونسيال يعني كاينه ديك الناس اللي يمكن يدخلوا للمارشي، غادي يدخل لنا منافس جديد للمارشي. كليون هو ديك الكليان مثلا، يعني خصنا نخليو كيقولنا هاد البورتر حذر زعما غير كيقدنا راه الكليان ما تثقش فيه. يعني الا راه غير الا نقص الثمن ولا شي حاجه يمكن له يخليك يمشي يشري اون اوتر برودوي. كذلك لو فورنيسور كيقول لك حتى هو ما تثقش به. راه الفورنيسور يعني ما تدخلش شي مارشي حتى تقرا هاد لي 5 فورس وتاكد منه مع تدخل. حيت الفورنيسور مثلا الا كان غير بوحديتو وكاين بزاف ديال الشركات كيشريو منه، يعني يمكن له يدير عليك الثمن اللي بغا. وإلا قلتي له نقص ليه ولا شي حاجه غادي يقول لك انا ما سوقيش فيك، غير شريها هو هذاك ما تشريهاش هو هذاك. يعني حيت كاين غير هو بوحدو، يعني ما عندكش الامكانيه تشريها من شي بلاصه اخرى من غيره. اذا هو كيتحكم في الاثمنه ديك الساعه. ولا الفورنيسور تحكم لك في الاثمنه، غادي يكون واحد الضرر على الكليان، غادي يطلع له الاثمنه وما غاديش يشري منك. وهكذا غدور عليك. يعني كنسميو واحد المارشي اللي ضعيف، ما عندوش ايجابيات كبيره ولا شي حاجه. يعني فيما تبغي تدخل على واحد المارشي جديد قلب على شي البرودوي اللي خصك نتينا يكون عنده دي فورنيسور كبير بزاف متنوعين باش دير الثمن اللي بغيت. او الا كنتي مثلا كدير كونتيتي كبيره من عند واحد الفورنيسور غادي يكون انت مسؤول على ديك النشاط التجاري ديالو. اوسي عندنا الكونكورون دو سيكتور، مثلا ديك المنافسين اللي كاينه في السيكتور. يعني خصك كيفاش تعرف تتعامل معاهم، يعني هما كاينين وانت تدخل عليهم من جديد خصك تعرف كيفاش تتعامل معاهم. كاينه سبستيتي، هادوما ديك كنسميوهم المواد البديله. يعني مثلا انتينا غادي جيتي لشي حانوت باغي تشري مناضه وما جبرتيش المناضه، غتفكر تشري عصير. اذا خصك دائما دير تفكر بديك الطريقه ديال ان ما خصنيش نبقى اون روتور ديال لي برودوي في البلاصه اللي غادي نحطو فيها، ما خصوش يبقى روتور. اي اوسي مثلا تحاول انت تصنع ديك المواد البديله. مثلا عندك مناضه دير معها عصير، دير معها الاشياء اللي يمكن
تخلي ديالك وتشري وحده اخرى، دير حتى انت صنع داكشي مخلط. اذا ندوزو لو بلو ديتايي بكتابه ديال هادشي كامل. يعني هنايا نيفو الفي دي فري فيكس، يعني كيفاش خصنا نقولوا واحد الثبات ديال لي فري، ما خصهاش تكون بدله، خص يكون واحد النيفو عالي من الثبات ديال لي فري. et aussi faible différenciation de l'offre entraînant une non-fidélité à la marque. يعني هنا كنقولوا واحد الاختلاف ضعيف منخفض في لوفر، يعني ما خصوش يكون ديك الاختلاف يكون كبير ولا شي حاجه. يعني العرض اللي بين الشركات الاخرى يكون عندي حتى انايا. كذلك كيكون نون فيديليتي دو لا مارك ما كتكونش فيها واحد الثقه، ولا يعني خصها تكون مشهوره وكاليتي، اصلا خصها تكون كاليتي. اون نومبر غراند دي كونكورون، كيكونوا بزاف ديال لي كونكورون، يعني خصك توجد راسك باش غادي يكونوا بزاف ديال لي كونكورون. مثلا واخا تدخل انت اصلا لشي سوق وما كاينش لي كونكورون، في واحد الوقت غادي يوليو لي كونكورون درا منك، حيت انت مثلا غدير واحد النشاط وكتربح منه، راه واحد اخر غادي يجي وغادي يديرو حتى هو. Barrière forte à la sortie, ce qui a pour conséquence directe d'amener les entreprises à se battre plus longuement. هنايا كنقولوا يعني خصنا نديروا واحد الحواجز تكون قويه للخروج، نديروا واحد الحواجز عاد نخرج للسوق باش انني ما نتحطمش في لي كونكورون اللي كيكونوا معايا، باش لونتربريز حيت غتدخل في واحد القتال اللي كيكون طويل المدى. ماشي انت دير واحد لونتربريز غتدخل في واحد القتال غتخرج منه، يعني خصك دير واحد لي باريير فورت. innovation technologique supposant des frais de recherche élevés. هنايا كنقولوا ديك الابتكارات التقنيه كتكون عندها واحد لي فري عاليه، يعني خصنا نديروا واحد الاحتياط باللي واحد النهار غادي يكون واحد لينوفاسيون اللي غادي يمكن يحطم لنا ديك لو برودوي اللي غادي نديرو هنايا. لا دوزيام شوز لي زونطرون بوتونسييل، هنايا فاداو ما يدخلوش دي كونكورون جداد. Oui, sont les fermes qui peuvent dresser les barrières d'entrée dans le marché. هنايا كنقولوا هما واحد الشركات جديدين اللي باغين انهم يديروا واحد لي باريير ويدخلوا للمارشي. لي باريير بور لي نوفو، باش نديروا هاد الحواجز هاد الناس ما يدخلوش باش نديروا واحد لي نوفو باريير هاد الناس باش ما يدخلوش يديروا لنا الريفاليت dans le marché. خصنا نديرو دي بروسيس اللي هما ان تنسيق دي بيزوان كابيتاليستيك، يعني خصنا يكون واحد الراس مال، يعني خصو مثلا حنا نديرو واحد البروجي نديرو خصو يكون عنده واحد الراس مال كبير، وحنا دايرينه مثلا الا كان بروجي اللي دايرين عنده يعني كيحتاج راس مال كبير، ما غاديش يدخلوا بزاف ديال المنافسين حيت كيخافوا من المنافسين، وباش ميمكنش اخر غادي يجي يحط بزاف ديال الفلوس وفي الاخر كاين واحد اخر بادي قبل منه وغادي يدخل انه ينافسه، هنا كيكون يحتمل الخساره حيت هو كاين اخر سابقه في التجربه وغادي يجي هو يحط بزاف ديال الفلوس باش يتنافس معاه، ما يمكن يخسر. Donc on a le coût de transfert qui peuvent être nécessaires pour passer d'un fournisseur à l'autre. هنا كنقولوا خاصنا ديك لي كو ديال باش نديروا واحد ترانسفير اللي ضروري من عند واحد الفورنيسور لواحد اخر، خصنا يكونوا ديك لي كو يكونوا هما واخا يكونوا طالعين مثلا، ولكن غير بالنسبه لي نوفو كونكورون. اما بالنسبه لينا حنايا كنديو واحد لا كونتيتي كبيره من عند واحد الفورنيسور ما كيجيناش ديك لي كو كبيرين. difficulté d'accès au circuit de distribution، خصهم يكون عندهم واحد الصعوبات فاش يوصلوا ديك القنوات ديال التوزيع، باش انهم يحطوا لنا في واحد الحانوت. مثلا انا كننزل السلعه ديالي في هذا الحانوت وغادي تجي كونكورون اخر يحط لي السلعه ديالو، خصو يجبر صعوبه باش انه يوصل لهاد لي سيركوي دو ديستريبيسيون. avantage de coût par les concurrents actuels، يعني خصنا يكون واحد الافونتاج، يعني حيت كيدخلوا كيكون عندهم واحد التكاليف تكون كبيره في ديك لي كونكورون اللي كيدخلوا مثلا جداد. لا بوليتيك ديتا كي بو ديفافوريزي او فافوريزي لي كونكورون، السياسه ديال الدوله هي اللي يمكن لك ان هي اللي مسؤوله انه واش
تدخل علينا دي منافسين جديدين، واش انها تسمح لهم ولا ما تسمحلوش. حيت مثلا منافس جديد غادي يجي يدخل على شي بروجي، وانا كندير ديك البروجي على حساب ديك البروجي، واش هو عند الدولة جد مهم يعني حتى تمشي دي من عندها لوتوريزاسيون باش دير هاد البروجي، ولا هو غير بروجي ما يحتاج لوتوريزاسيون ديال الدولة. الا كان يحتاج لوتوريزاسيون ديال الدولة هنايا غادي يولي شويه صعيب على لي نوفو كونكورون يديروه. لهذا كنقولوا لا بوليتيك ديتا كي peut défavoriser ou favoriser les concurrents. إذا هنايا قلنا la troisième chose les produits de substitution. هنايا ديك المواد المنتجات البديلة sont les produits qui accomplissent la même fonction pour la même catégorie de clients et si un rôle décisionnel accomplissent le prix pour ces produits. هنايا كيكون عندنا هو واحد البرودوي اللي كيأدي لنا نفس الوظيفه. مثلا اللي قلت لكم ديك المثال ديال قبيله، مثلا انا بغيت نشري مناضه ومشيت وما لقيتهاش وبان لي العصير، غادي نشري عصير، وخصنا نفيكسيو لي بري يكونوا بحال تقريبا نفس ديك الطريقه اللي باغي يشري بها مناضه. مثلا غادي نشري مناضه ب2 دراهم، غادي نلقى عصير حتى هو ب2 دراهم ولكن المناضه ما كايناش. اذا غادي ناخذ العصير ونحاول ما امكن انني ندير العصير مع المنظمة، يعني ما نقتصرش غير على منتوج واحد. كيف ما كدير مثلا كوكاكولا ما دايراش غير المنظمة بوحديتها، دايره الماء، دايره لي جوست هما دايراهم، داكشي عندها متنوع، يعني دايره دي برودوي de substitution. Les clients peuvent influencer le producteur par le fait qu'ils peuvent contribuer à la diminution des prix, augmentation de la qualité, la diversification et autres services. هاد الكليون راه جات مهم، هو اللي يمكن يأثر لنا على الانتاجيه ويمكن ما يأثرناش عليها. حيت مثلا اذا كان كيستهلك بزاف غادي يأثر لنا على الانتاجيه، غادي ننتجو بزاف. كان كيستهلك غير شويه غادي ما ننتجوش بزاف. اصلا مسؤول على ديمينيسيون دي بري. مثلا انا درت واحد البرودوي وطلعت لي بري ديالو ما شراه حتى واحد، اذا الا هبط لي بري ديالو غادي يبقى كيشري. يعني الكليان راه ماشي فيدال لواحد البرودوي، راه ديما يقدر يختار لي برودوي اللي هما رخاص، اللي هما موان شير. les fournisseurs, la cinquième force, où les fournisseurs peuvent influencer l'activité des producteurs par l'augmentation des prix aux matières premières, la diminution de la qualité et autres menaces. يعني هنا فاش كيدير لنا التهديدات اللي كتجينا مع عند الفورنيسور، مثلا انا غادي نبدا نجيب واحد المواد من عند واحد الفورنيسور، وهذا الفورنيسور كاين غير بوحدو. هنا اللي قلت كيتحكم ليه هو في الاثمنه ويقدر يطلع لي الاثمنه، والا طلع الاثمنه لي كليو ما غاديش يبقاو يشريو من عندي. دونك خصني ما ندخل على شي مشروع حتى نلقى بلي راه كاينه بوكو دي فورنيسور، باش وحتى الا بغيت مثلا نشري واحد لا كونتيتي كبيره، ديك الساعه انا اللي كنتحكم في لي بري، حيت ديك لو فورنيسور كيولي الاقتصاد ديالو على يدي تقريبا كما كنقولوا. دونك اون اريت لا. ساليت دابا ديك هاد لي بورتر ولي 7S، هاد لي نوفو اوتيل. كنتمنى تكونوا فهمتوا. تابعونا في ليبيزود اللي جايه، غادي نديرو فيها لا شين دو فالور. هادي واحد اون اوتر ميثود عاوتاني، وكذلك معها واحد الاوتيل اخر باش نساليوهم ندوزو البارتي 3 ديال كورنو استاكلبرغ. كنتمنى تكونوا فهمتوا. Ou n'oubliez pas d'abonner et liker la vidéo. Et si vous avez des questions, n'hésitez pas de mettre sur les commentaires.